اسهل وصفه ممكن توجدوها بالبطاطا. غادي نحتاجو نص كيلو ديال البطاطا، غادي نقطعوه قطع وغادي نسلقوه في الماء. غادي نحتاجو بصيله غادي نشحروها في الزيت البلدية بعد ما نشلضوها. غادي نمعسو البطاطا، نضيفو لها ديك البصيله اللي شحرنا، وواحد العلبة ديال الطون ديال الزيت. غادي نضيفو التوابل، غادي نضيفو لها البزار، البابريكا اولا التحميره، المعدنوس والملح حسب الذوق، بيضة واحدة باش غادي نجمعوا الخليط، وما نساوش واحد المعلقة كبيرة ديال la chapelure اولا الخبز مطحون. الخليط هو عندنا واجد، غادي نشكلوا منه خبيزات صغار اولا كريسات صغار، غادي نديروهم في la chapelure مرة اخرى ونقليوهم في الزيت اولا ندخلوهم للفران. وها هما عندنا الساندويتشات واجدين للاطفال مع شوية الخضيره اولا وجبة غداء او عشاء. ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo الى عجبتكم الوصفة.